بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم متابعين قناة الورش. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الفريون في دوائر التبريد، وإزاي التلاجة بتعمل عملية التبريد، والتكييف، وأي دايرة بتشتغل بالفريون. طبعا يا جماعة احنا هنتكلم عن حاجة مهمة جدا. هو يعني إيه تبريد أصلا؟ كلمة تبريد معناها هي نقل الحرارة من مكان لمكان تاني، تمام؟ أو سحب الحرارة. طيب ده بيتم إزاي؟ هديك مثال. لو احنا مثلا في فصل الصيف وحابب تخلي المكان اللي انت فيه اكثر راحة، او حتى زي الناس اللي لما بتعمل مثلا بيرش مية قدام المكان اللي هو او في المكان اللي هو قاعد فيه، فالمية دي بتتبخر وبتسحب جزء من حرارة المكان معاها وهي بتتبخر، صح؟ فاللي حصل هنا ان المية لما اتبخرت خدت جزء من حرارة الارض، فالمكان بقى ابرد وافضل، صح؟ كمان لما تاخد كوباية شاي سخنة وعاوز تبردها شوي وبتبدأ تعمل عملية تحريك للشاي ده، انت هنا نقلت الحرارة من الشاي او سحبتها من الشاي لمكان تاني، فحصل عملية التبريد. هو ده ببساطة عملية نقل الحرارة من مكان لمكان تاني. طب هديك مثال تاني. لما بيجي ميه على ايدك، سواء بقى من العرق او من او الميه حتى انت حاططها، وبتبدا الميه دي تتبخر، بعدها بتبدا تحس ان ايدك هنا حصل فيها تبريد وبردت وبقت الطف في الجو الحار، صح؟ طيب لو انا استبدلت الميه دي بالبنزين مثلا او بالتمر، اللي هيحصل انه هيبرد اسرع، صح؟ ايدك هتبرد اسرع والماده دي هتتبخر اسرع واسرع، مش كده؟ او حتى غاز البوتاجاز، لو انت فتحت الانبوبه مقلوبه على ايدك هتلاحظ ان قبل ما بيتجمع على ايدك السائل هنا بيبدا يتبخر، والحقيقه ان التبخر ده نتج عنه تبريد اسرع. يبقى كده عندنا مصطلح هنقول عليه اسمه قوه التبريد. كل ما كانت الماده دي بتتبخر اسرع، كل ما كانت بتترك تبريد اقوى. طيب هو ايه اللي حصل هنا؟ كل ماده يا جماعه عشان تتبخر لازم لها حراره تسحبها عشان تتبخر. اقوى المواد اللي تحتاج لحراره بسيطه عشان تتبخر هي الماده اللي كان في اصلها كانت غاز واتسيلت او اتحولت لسائل. فطبعا كميه الفريون اللي موجوده بجد داخل الاسطوانات دي هي اصلا غاز، وانضغط ضغط شديد فاصبح جزيئاته متقاربه جدا، لان احنا عارفين ان الماده عندنا في ثلاث صور. الصوره الصلبه ودي بتكون الجزيئات متماسكه، والصوره السائله بتكون الجزيئات متباعده نوعا ما، اما الصوره الغازيه فتكون الجزيئات بعيده جدا، زي الهواء، زي الغاز، زي الغازات اللي احنا بنسمع عنها او بنشوفها، زي مثلا غاز الاكسجين المضغوط، زي البوتاجاز، زي الفريون وكده. فقلنا كل ما يكون الماده دي كان اصلها غاز وهي احنا عملنا لها عمليه تسييل او سيلناها، اللي بيحصل ان الماده دي بمجرد ما تفتح هنا اسطوانه الفريون مثلا بتبدا على طول تسحب الحراره من الجو وتتحول بسرعه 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 لعمليه لغاز. فتلاحظ لما تفتح انبوبه الفريون على ايدك وهي سائل، بتعمل طبقه تلج هنا كمان وسحبت كل الحراره الموجوده في المنطقه دي، فتلاقي ايدك بردت جدا واتبخرت. طيب دي فكرة عمل الفريون. لكن لما فكروا في عمل الثلاجة المنزلية والتكييف ودائرة التبريد عموما، قالوا طب احنا عاوزين نستفيد من الخاصية دي، فنعمل ايه؟ قال لك احنا نعمل فكرة بسيطة جدا. هو الفكرة هنا في الاسطوانة ان انا لما بفتحها على ايدي وهي مقلوبة بتطلع وسيط التبريد ده او الفريون عبارة عن سائل، ولما بيدخل على ايدي هنا بيسحب الحرارة اللي موجودة من ايدي في ايدي بتتلج وهو بيتبخر. طيب ده فعل ايه؟ ان هو طلع سائل، صح؟ وسحب الحراره اللي موجوده عليها على طول. طيب انا كمان عاوز اعمل الفكره دي في الثلاجه المنزليه، فقال لي عشان اعمل الفكره دي في الثلاجه المنزليه او في التكييف او اي دايره بتشتغل بالفيون، محتاج جزء اساسي اسمه الضغط او الموتور. الضغط ده هيعمل حاجه بسيطه. الضغط ده يا جماعه هيعمل انه هيسحب وسيط التبريد ويضغطه ضغط شديد، تمام؟ ويرفع حرارته ويضخه لحاجه اسمها المكثف، وهنا هتحصل عملية التكثيف. يبقى ده كان جاي من الماسورة اللي هنا عبارة عن غاز، صح؟ الضغط هنا في الكمبرسور او في الضغط، واتقربت جزيئاته جدا من بعضيها وبدأ يندفع بفعل الضغط ده، لان الضغط بيعمل سحب وضغط وطرد، ثلاث حركات. فطرد وسيط التبريد راح للمكثف اللي هو الشبكه بتاع الثلاجه او الشبكه بتاع التكييف اللي انت بتشوفها وعليها زعانف كده، فبدا يتعرض للهواء فبدا يبرد تاني، بعد كده بيدخلوا وسيط التبريد ده لحاجه اسمها او جزء غير مساعد اسمه الفلتر عشان ينقوه من الشوائب اللي موجوده فيه. بعدين بيجي دور مهم جدا جدا. هو ايه اللي حصل هنا؟ في الاسطوانه؟ اللي حصل في الاسطوانه ان الغاز بكميته الكبيره دي طالع من فتحه صغيره جدا، فبدا
يتجمع ويتسيل، يتحول لسائل ويتجمع على ايدي ويسحب الحراره. انا هنا برضو عاوز اعمل كده، انا هاخد الكميه اللي موجوده في المكثف كله ادخلها داخل ماسوره اسمها الماسوره الشعريه او صمام الانتشار، عشان اعمل نفس اللي عملته الاسطوانه، على ايدي. فهيدخل وسيله التبريد لماسوره رفيعه جدا جدا جدا، ويبدا يدخل لمكان واسع، لمواسير واسعه اسمها المبخر. فطبعا لما يدخل للمواسير الواسعه ده هيبدا ينتشر بنفس الفكره بتاعت ايدي لو انت لسه فاكرها، وهيبدا ينتشر هنا ويرجع لطبيعته اللي هو الغاز. ولكن عشان يرجع لطبيعته اللي هي الغاز محتاج حراره، فيلاقي الحراره فين؟ برافو عليك، في الهواء اللي موجود في الحيز ده اللي هو حيز المبخر او حيز الفريزر بتاع الثلاجه، والمأكولات اللي انت حاططها جوه الحيز ده. فيبدا طبعا هو عاوز يعوض كميه الحراره اللي فقدها هنا في المكثف عشان يتحول تاني لغاز، صح؟ فيعمل ايه؟ يبدا يسحب الحراره من المحيط اللي حواليه اللي هو المأكولات واللي هو الهواء اللي موجود في المكان، ويبدا هنا بسرعه يسحبها ويتحول من الصوره السائله اللي هو جاي بيها من المكثف، وبعد كده انتشر في المبخر عن طريق صمام الانتشار او وسيله الانتشار اللي هي الماسوره الشعريه، ويتحول لي بسرعه للصوره الاصليه بتاعته اللي هي كانت ايه؟ برافو عليك، اللي هي كانت غاز. يرجع تاني وسيله التبريد هنا لغاز في نهايه مين؟ في نهايه المبخر، عشان يرجع تاني يروح لموتور الثلاجه. ودي اسمها منظومه ثرموديناميكيه مغلقه، يعني الفريون ما بيطلعش منها. بس هو احنا كل اللي عملناه ان احنا استفدنا من وجود الفريون داخل الدايره اللي قدامنا دي. طبعا لو حصل اي تسريب في الدايره دي وخرج الفريون، الثلاجه فقدت وظيفتها الاساسيه اللي هي عمليه التبريد والتجميد. فطبعا المنظومه دي مغلقه، يعني مواسير مقفوله على بعضها، لو حصل فيها اي تسريب بتقف الدايره وتفقد الثلاجه شغلها. وكمان لو حصل اي سدد، يعني عندي الماسوره دي رفيعه، اتحرك جزء من زيت الموتور هنا وقف فيها، وقف الفريون برضو، الثلاجه وقفت عن العمل. فالسدد او التسريب يوقفوا الدايره بتاعتي عن العمل. ودي الفكره الاساسيه بتاع دوائر التبريد، اتكلمنا عنها النهارده وحاولت ابسطها عشان تفهمها معايا. اي دايره تبريد يا جماعه موجوده بتشتغل بنفس الشكل ده. هقول على الاجزاء كده بسرعه وحاول تركز معايا وتعرف وظيفه كل جزء. ده الضغط، بيسحب وسيله التبريد ثم يرفع ضغطه ودرجه حرارته ويضخه الى المكثف عن طريق خط الطرد، يبقى ده اسمه خط الطرد. الكلام ده موجود في كل ثلاجه لو انت عاوز تتعلم. خط الطرد بيودي وسيله التبريد للمكثف عشان يبرده بفعل الهواء المحيط بالثلاجه ويحوله من الحاله الغازيه الى الحاله السائله، تمام؟ طيب بعد كده بيروح وسيله التبريد للفلتر. الفلتر فيه مصفتين، مصفى كبيره ومصفى صغيره، وفيه في النص حبيبات اسمها حبيبات السلكاجيل عشان ينقي وسيله التبريد من الشوائب ومن الرطوبه. حبيبات السلكاجيل دي اللي بتلاقيها في الجاكيت الجديد وفي الجزمه الجديده اللي بتمتص رطوبه من المكان. بعدين بيروح وسيله التبريد للمكثف، للماسوره الشعريه اللي بتعمل وظيفتين مهمين جدا. بتعمل على ادخال وسيله التبريد للمبخر على هيئه رذاذ، زي ما بتفتح الانبوبه بالظبط وتلاقيها بيطلع زي نظام بخ. وكمان بتعمل تعادل للضغوط ما بين ضغط المبخر المنخفض وضغط المكثف المرتفع. وبعدين بيمر وسيله التبريد للمبخر اللي بيعمل على تحويل وسيله التبريد من الحاله السائله للحاله الغازيه عن طريق انتقال الحراره من المأكولات ومن الهواء المحيط ما بين الغاز الماشي اللي هو الفريون والمأكولات والهواء المحيط اللي موجود حوالين الفريزر. ثم بعد كده بيعود وسيله التبريد للضغط على هيئه ايه؟ على هيئه غاز بضغط منخفض ودرجه حراره منخفض. يبقى ده كده بيرجع عن طريق حاجه اسمها خط السحب. طبعا عندي حاجه ثالثه في الموتور اسمها خط الشحن والتفريغ، وده هنتكلم عنه ان شاء الله في فيديو قادم. النهارده حاولت ابسط الموضوع على قد ما قدرت. شكرا لكم على متابعتكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد ومفيد على قناه الورشه. اتمنى يكون في حد استفاد من الفيديو بتاعي النهارده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس ما تنساش اعمل اشتراك للقناه وفعل زر الجرس. لو دخل عن طريق الصفحه اعمل اعجاب للصفحه واعمل متابعه كمان عشان نكبر بيكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.